صوت من الخدم مبحوح، لأم الأربعة نرفعه. وين اللي طملها؟ هسه وقت الحاجة، وين حاجتك؟ قدمها قدمها لأم البنين. ناس صوت من الخدم مبحوح، لأم الأربعة نرفعه. يما ادعينا لحسين كل عام يجي نلعب، لا فاقدين ولا مفقودين. ذكروا هالمرحوم خادم الحسين، هذا هم وياكم كان يلطم، العام لطم ويانا. يما ادعينا لحسين كل عام يجي نلعب. ام البنين يما قل له حسن وحسين خل تدعين البضعة. شو تريدين يا أم البنين من الزهراء؟ مولاتي انت تصير واسطة، كل شي ما نريد احنا بس على الصبر.